هنا تحت خلاص. تحت خلاص هاي. من فوق تهبط تحت بالكل، ولا طنبان الفوق. خدموها. هذا كيما نقولوا ال RER، le train rapide. صراحة شوف التراب باش ناخذوا كبيرة قداش 4 غادي صح، تلقى نستنى فيها 4 دقايق. راح نشوفوا، راح نقولوا. سما ال plan كيما كان ال plan. شوف هنايا في ستوكهولم لهنا centre، وحنا جينا من هنا بارشتا، كنا في كالهاد بارشتا 43 44، كنا في كالهال 1 2 3، عملنا جاكوبسبرغ، باركاربي، اسبانغا، ساندبي بيرغ. اسمها 1 station 2 3 4 5 stations 6. ستوكهولم اودين بلان. C'est bon. نطلع، نجم نطلع مش مشكلة، تاخذ تروح ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. OK حبيبي. تطلع من هنا وتصل. C'est bon، OK ça marche. الله، OK حبيبي، سلامة. تقول موتيل تاع الطيارات هذاك تاع l'aération تاع الهواء. Stop. جاي 3 4 غير 25 déjà. جا المغرب déjà 4 3:30. Way out. تحت الأرض يعني. نعاود نطلعوا. خادمينها ان شاء الله. قلت لنا بالخرطي في الجزائر نهار كامل يجيني يرو كدا، وهذاك راه هذاك جا، على هذا المشكل. Série 8 شابة. كل شخص. من بعد واحد يجي يشفى البلاصة. ستوكهولم سيتي لهنا. ها جيت بارشتا مارستا. هذا كنا فينا في بارشتا. ها بارشتا وتروح مارشتا. برشا برشا. نجيبو قهوة. Can take coffee later. فول هذا. لازم la carte باش تدخلها، لازم نخرج. هذا تحكم المترو لهنا، انا مش pas besoin نحكم المترو، نخرج برا. نجربوها الكارت. نعاودو نخرجو ونشوفو. الصبي يتحل اوتوماتيك هنا. هاو تحل هنا. جهة المتراوات هنا كما قلت بقيلة صح. هاو المترو كنت فيه هذاك numéro 10 Västra Akalla. لهنايا les bus وتاع les trains تاع الطيارة تاع المطار airport. نعاودو ندخلو. هاي وين دخل هذا؟ ميمشيش هذا. OK تتحط الكارطة لهنا. Normal هذا ما يشحطش. تقدر تخرج بلا. OK هذا دوخني ياش. تخرج بلا كارت، كي تعود خارج ما تحطش la carte. C'est bon. انا خرجنا لهنا. Déjà جيناها البلاصة هذيا، في خاطر جيناها في الليل. هي نفس البلاصة. هاي العقال بالداخل. هاو خرجنا على العقال. هاي ندخلوا عليها ونخرجوا من تحت. هاي العقال station. هذا كان شتا ثلج. عندهم la gare تاعهم شبه. قاعد من الداخل هنا، تقول داخل متحف يا. شوفوا la gare تاعها كيفاش مخدوم، النوار ودنيا خدمة. La gare من هنا. نروح la gare centrale انا من داخل بس. OK نروح منا ونخرج من هنا. هاي انا تحط ال bagage تاعك شحال يحسبوه تاع ال bagage هذا. كيفاش. تاع ال bagages. C'est bon. نزلنا في النص la gare. نخرجوا منها. La gare من الداخل. نخرجوا من الجهة الأخرى، نعاودوا نرجعوا demi-tour. Please keep distance and avoid crowding. 4 على 4. تحويسة في la gare تاع ستوكهولم. Södertälje, Strängnäs, Eskilstuna är avgångstid 15.53, står på spår 13. Mälartåg SJ från Södertälje, Strängnäs, Eskilstuna är avgångstid 15.53, står på spår 13. يعني غير قاعد نمشي برك والله ما على بالي وين رايح. هاي تاع les bus هادي باينة. انا لازم فرت على la gare صاحبي، فرت على gare centrale. بالعقل هنا نلقاو البلاصة الخرجه تاعنا. bus شبا commuter métro. ايوا نطلع الفوق c'est bon. فهمت الحال، فهمت كيفاش يخمو c'est bon. لازم تخرج على المترو لهنا les gares les bus. منها نعاودو نخرجو عاد من جينا. سما منا la gare هاك c'est bon. نحرقوش، هاي نستناو هاي شوية حتى نشعل الاخضر. هيا برك. برو زنه بچه تو برده برو. انا باش نحكم la gare، la sortie تاع la gare تاع المترو، تاع ال centre-ville تاع المترو، دخلة principale. هذه من هنا. خرجة منها ماوشي هذه. Normalement منها. Way out, outgang. هذه السويد فيها 10 ملايين نسمة، 5 ملايين مهاجرين تقريبا، نص. المرة الجاية واحد كي يجي للسويد يلقى on dirait l'Afrique هنا. ايوا شفتي كيف هانا لقيناها، هانا لقيناها. C'est bon la gare ها هيك وين هذيك منا. C'est bon باش غادي يشفى عليها. اوه OK من هنا البلاصة اللي كنت فكرت عليها هذه. قلت لك هذه البلاد فيها 10 ملايين نسمة، 5 ملايين مهاجرين. لو كان ينقرضوا تما الشعب هذا. OK هاي منا la gare، شو غادي نشعلها Scandic هذيك الدخلة تاع la gare، ومنا الدخلة تاع المترو. C'est très facile, c'est bon. هنا في الرصيد ما عندهمش اللبسة ملاح، مش ملباسة لهنا، مش حاجة. هنا اللبسة ما عندهمش كيما الطليان par exemple. ال magasin Åhléns هذا ندخلوا منه نخرجوا من هنا. هاي هذا هو Åhléns. OK أم حتى اصحابي درك يقعدوا يعرفوها ستوكهولم من les vidéos، بالك راكم تهموا معايا في الفيديوهات. هيا. انا عطيت لكم ستوكهولم، المرة الجاية كي يجيو لهنا ما تغيب لكمش. ها؟ هاي تحوسوا معايا يا خويا. هاي هذا ال magasin تاع الريحة، اهلانس هذا parfumerie. هاي البلاصة كم تشوفوا عليها، الدخلة تاع المترو من هنا. يا اخي شفيتو ولا ما شفيتوش؟ وهاو الصيد اللي قلت لكم راهو الصيد عاقل خلاص تحت. هاو الصيد، ها c'est bon، انا عرفنا البلاصة c'est bon. تدخل منها تخرج من هيه. قال لك الحاج موسى وموسى الحاج. انا الحاج، ها هوك الحاج، وهاو موسى، وهاو موسى، هاو الحاج، هاو الحاج موسى والموسى الحاج. هاي la tour Eiffel تاعهم تاع ستوكهولم، هذيك la tour Eiffel. اما عاملين مظاهرات، ما عرفتش واش كاين، نشوفوا واش كاين. On y va. La police تاعهم يجيبوا بوليس. ما حناش تاعهم. كاينه مظاهرة لهنا. Kör sig grupp människor på marken. Två av dem är irakiska journalister anställda av den internationella nyhetsbyrån Reuters. Soldaterna i helikoptern skrattar som tonåringar som spelar ett dataspel. De mördar journalister på skoj, tycks det. Och tycker att det لأن المهاجرين يطالبوا في حقوق نتاعهم لهنا. أكراد و... من كل رصة تلقاهم لهنا. لهنا يجيو لهنا يديو لك واغط، يعطيهم tout ce qu'il faut. Förste triumferande. All right! Jag knäpper dem! Det är krigsförbrytare. فيها مظاهرات. Det är också George W. Bush, ex-presidenten, som gett dem uppdraget. Vad jag vet är ingen dömd för det som skedde. Kriminella styr världen, kanske får de medalj. Visselblåsaren Julian Assange lever däremot under hotet att ruttna i ett amerikanskt fängelse. أنا كنت خديت أمريكان قاعدين. Det talats om maximal inlåsning på 175 år. Dubbel livstid. What do we want? Three. Sverige har ett speciellt ansvar. Svenskt rättsväsen har varit inblandat i de bisarra turer som efter 7 år på Ecuadors ambassad i London förpassat Assange till det brittiska högriskfängelset Belmarsh. I Sverige tog man inte Julian Assange oro för att bli utlämnad till USA på allvar. Scenen från Bagdad 2007 är typisk för moderna tiden. Under 1900-talet, världskriget, spanska inbördeskriget, Vietnamkriget, rapporterade kungliga krigskorrespondenter om Hollywood. Världen fick känna. هم الحراك تاعهم، هذا هو الحراك. يحيى بوصباع بوتبون. يا اخي والله العظيم يتنحاو كاع، قال له يتنحاو كاع، رجعوا كاع. هاي c'est bon، هاي 1 2 3 viva l'Algérie. هاي السلام عليكم.